مليح عداك مليح شوية. واش قالوا لنا اليوم في السبيطار؟ ما كانش rééducation. ما كانش. وين ديتك ديك الخطرة وديت بالكوار دعيتك ضحكت به كاع قريب السبيطار، ديتو المايو وشتات صبحت نسمع قالوا لي راهو complet السبيطار، ما حبوش كاع يشدوا. هذا ما شدوش يا حميمك من رجليه paralysé. عاملك شوف الشيام هذا بنادم، هذا شي عبد، هذايا حيوان في فرنسا ويتهلاو فيه. خلونا من فرنسا شوفوا تونس. Paralysé. Paralysé مسكين، طاحت له la tension paralysé برجل من يدو وعينه ما يشوفش. والماكله راه يدوز بها بالعقل. كنت سمعي هضراتو، هضر معايا عدا، هضر معايا خالد. واش Ça va؟ شوية. واش بيك؟ راك تقدر تشرب الماء؟ قلبك ما أو يتنفسش صدرك الماء. صدرك او يوجع او شعل، شو شعل ما يقدرش. شفتي هذا يخليوه برا، هذا ما تجروش عليه. هما كتشكا يا جيبوا له تشكا تاع السطر، جيبوا له طبيب professionnel يشوفوا علاش ما عندوش ربي. هذا ماشي ديري ها لا لا صح. يجي عنده يشوفه. كاين شي ناس ما همش يامنوا، يقول لك هادو ما يكذبوا ولا ما باش يسرقوا دراهم. حنا خاطينا دراهم، ما نسحقوا دراهم ما والو، نسحقوا سيدي برك. عنده باباه مسكين الله يرحمه ويمه مريضه، فهمتي؟ شكون اللي به هذا؟ بابا قشمت. بابا عنده منين؟ وشحال في عمره؟ خالد 30 سنة. هاي شهادة عطاها لي ربي سبحانه وتعالى، راني بالبالي راني نقي له. وين انت اللي هكا وصلت؟ تبدل له les couches. انا اللي نبدل له les couches وانا اللي كلش ندوش له. ديتو البارح جابوه لي باللحيه هكا، ديتو حتى دوشت له وجبته وبدلت له والحمد لله. يسحقوا انا كاش ما حاجة يديروها لي باش يبرى الولد صغير هذا في عمره 30 سنة، ماشي كره من الدنيا ولا يقول لك راني كبير كرهت من الدنيا. في عمره 30 سنة علاش هذا ما يديرش فيها الخير؟ ها صح ولا ماشي صح؟ لازم إله له إلا الله clinique محمد رسول privée. الله. ها لازم يشوفوا له منا للحد ان شاء الله ما يكونش هنا. خاطر على بالي دوك تبدا الشتا وتصعب لنا، ما حنا رانا نعاونوا فيها نغسلوا له منا تصعب لنا. معليش لو كان جاب بزاف حاجة سخونة ومغطيه ومنا معليش يدخل الباطمه يقولوا له خرج، هو سيد ما ينوض ما يقدر رجليه ما يقدر يديه والو، وزاد يقولوا له روح ترى اخرج. شفت هذيك الخطرة تصبوا ما يخرجوا فيه بالباطمه، علاش ما عندوش ربي هذايا؟ صح ولا ماشي صح؟ صح عندك. تشوفوا بعينيكم ها شحال من درناه ما كان توا كاين وهذا كاين بطبطه يزيد ينضغ بالبزاف هكذا يزيد ينضغ. مسكين البرد. و déjà هكذا ماهوش مليح، déjà مسكين الصوت تاعو تبحث. انا بلاد هذه وين هاد البلاصة هادي؟ هذه باستور. باستور كيما نحو. كي ولا تلفت لك سقسي كاين la clinique تاع les brûlés هاي لك. ها؟ Juste قدام la clinique تاع les brûlés مع الدروج ولا en face ديوانه. ماهوش مليح لو كان يكمل.